Bonjour. نجروك بخرابه، منين تعرف ال bonjour؟ Bonjour بغوان. بغوا؟ يا كيف حبيبي؟ كيف عم قلبك؟ الو. جايبه هذا الجردون. جيت هذا تيمي. تصدق بيسان طالع وياه من الصبح. انا بالصالون. كله يتهاوش. شيش عبات وين؟ بالشقه؟ هذا مثل الفارة. انا بالصالون عند لسان. والله ذبحتيني ورب الكعبة. كل شوي تحنين وين؟ خلاص بس مليت ترى انا. اقسم بالله العظيم عشت زهق صراحة. شنو هالزواج هذا رب الكعبة؟ لا مشكلة. ورب الكعبة واحد زهق حياته اقسم بالله العظيم. بيتك بين الفارة. حريم مشكلة ورب الكعبة. وين رحت؟ وين جيت؟ وين هذا؟ انا قاعد بمكان. الله غضبان زهق عليك. حياتي. زين اختك اقسم بالله اصلا. العظيم زهقت اني تزوجت. ليه؟ بيتها شو غبية والقران ما تفهم. رب الكعبة زهقت. خلاص. والله الله غضبان عليها. ليش؟ لا المصيبة اللي اخذته يخرب الزواج بيتك. مو زين. يخرب بيتك. تعبت من الزواج. الله يا ايش فيك؟ الله ياخذك. زهقت. من المتحسن؟ مسكينه هذه مسكينه ابتلت بيك واحد جفاره. انا الزواج مصيبة. انت لا ترجع من الزمن ما اتزوج. الله ياخذك ان شاء الله. ما في زواج. ما في زواج. تضرب بها الفارة. ابى اصير مجنون. خلاص زهقت حياتي. بس. قولي. ليش الزواج؟ تعوزت تعوزت. خلاص. القرآن مسكينة هادي شلون خدته؟ يخرب بيتها مخ ما فيها؟ مجنونة؟ مو صاحية؟ شلون بتاخده؟ ليش؟ أنا هلا مو مصدق. ليش؟ وبعد عنده أولاد؟ إيه. وليه على هالمصيبة؟ ليش بيسان؟ عشان مو صاحي بالمرة. والله هو مثل الفارة كسر. مو صاحي بس حلو. يحلى وبرم من الحلاوة. شوف يلا رد صلعات نطلب انت والتليفون. الو. ما راح اطلع برا. بس ما راح اطلع برا. يلا باي. عامل لك فرق عن نص اليوم غير لك بيسان يعني مشعل مو حلو؟ كتير.